تعاملت وياي ليس بوصفي أنثى، وإنما بوصفي ذكر. فكانوا يعني شعري من بدأ يطول يشدوه قوي لي ورا، ولبسوني دشاديش مقلمة مع الأولاد. وتسميش عاطف. وسميني عاطف. عاطف، تعال عاطف، روح عاطف، اتعارك عاطف، وكح عاطف، يتضارب عاطف. كان خالي الله يرحمه، اسمه خماس أبو سبع، كان شقاوات منطقة فضوة عرب. يعني بيتنا معروف فضوة عرب، بيت أبو النبقة. نبقة زرعها جدي باسمي، سماها عواطف وزرعها، وكبرت ولا زالت موجودة. فكان خالي فتوة بالمنطقة. بس من الفتوة اللي يأخذونه من الغني ويعطونه للفقير وينتصر للفقير. زين، وين علينا هذا هسه؟ وين؟ وين هسه؟ بس كان أنا أتذكره مرة في إحدى المرات صارت عركة بالمنطقة، هو دا يتعارك، لي هسه هاي اللحظة ما تروح من بالي. لما طلعت دا أشوف خالد يتعارك ومزق القميص مالته وشمر الأبيض، وراح شعار الصدر دا يتضارب مع رجال. فكان يريدني أكون يعني وكح. وتتعاركين. أتعارك يعني، ياخذني خالي ويقول لي بسطة. شو ما بسطة؟ أنا أتباسط، مرات يبسطوني يذبحوني بسط، مرات أنا أتباسط معاهم. فحتى شنو أرضيه، حتى يحبني، حتى أكون أنا الآن أشفق على دكتور عزيز حقيقة. فكنت أنبسط وأتباسط وهاي وأجي، وأمي بالعافية دير بالك خالك، خالك دير بالك يعني، دي خالك لا تزعلي عليك. وخالي كان من يدخل للبيت ماكو صوت راديو، ماكو صوت ضحكة عالية. لأن إذا كان صوت ضحكة عالية كان يسوي الآتي أستاذ مأمون. كان ينزع الحزام مالته، كان أكو موضة قبل الحزام بيسيم. أي نعم صحيح. قد موضة خاصة بيسيم. ينزع لو إنه فاتح الراديو نقول له خالة سعاد، خالة سعاد، فندبها براس سعاد خالتي الله يعطيها الصحة. فهي خطية تخاف تحكي وتخاف تقول له. فياخذها يضربها بقسوة، يضربها بهذا السير. فتعلمنا نعرف وقت عودته، لا نفتح راديو ولا نضحك بصوت عالي. أنا كنت ما أعرف أضحك بالمسرح، تعلمت كيف أضحك وأطلق صوتي. الله. إيه، كنا نخاف منه لأن يعتبر يعني صوت المرأة عورة. وعيب تتفتل وتضحك هيك وتسوي. فأنا أستغرب مرات كيف أنا أصبحت ممثلة، كيف أصبحت ممثلة بهاي العائلة المتحفظة جدا اللي تكون تبلغ إلى حد التزمت الكبير. جميل جدا هذا الحديث. لله. أنا مستمتع ويا جنابك دكتورة. الله يخليك. وحابب نروح إلى فاصل ونرجع. حاضر. أحبتي، إلى أن ألتقيكم بعد الفاصل انتظرونا ولا تروحوا بعيد.